شلونك ضياء؟ والله الحمد لله. شو اخبارك ويا بنت عمك؟ والله اخباري مو شيء. ما انطوك اياها؟ لا والله شغلتها تعبانة. ملحيتي ملحيتي يا روحك شماصه خماصخ. ملحيت. ملحيتي البلا والبلا واللي تجيني. ملحيتي. ملحيتي وخلش ما يصير يصير بي. الله. ملحيتي البلا واللي تجيني. يلا في مال الله. الله وياك. الله. طيب الله يعني. الله يساعدك ان شاء الله. هذا الحلو. اوه شعبل وهاي. هلا اروح ابيع النعيه واروح اخطب لي مرة احسن لي. ما في غير هاي. السلام عليكم. سلام حياه الله. حيوك. اهلا وسهلا. شبيه ابن عمك ضياء ضايج؟ اذا مرة وابوي ما رضى يعطيه لان هو فقير ما عنده. خطيه. شو اخبار السلف يا ابو ناصر؟ والله شو اسولف لك على السلف؟ شكو؟ مقلوب من هاي الصفحة ومن هاي الصفحة. انا اخوك. اجانا واحد من هولندا والسلف دايخ بيه، وطب لنا تاجر ثاني ويريد يشتري هاي القيعان، هذا بصفحة وذاك اللي مزند بصفحة وما نعرف السالفة. يمتى هاي الاخبار؟ هاي الاخبار البارحة وانا تدري بي اخبار اجيبها لك اول باول. ناصر انت ما تضيع علي. وسلامتك. السلام عليكم. عليكم شلونكم الشباب؟ حياك الله. ابو العلوم اليوم بديوانيتي. قوم اقعد اخبار غلط. صاجه حجي، اخبار صاجه. شلونهم الشباب؟ يا هلا قواهم الله. وسهلا. ويقبتني بالواجب. عافية قواكم الله، تاخرت والله انا. سوق لك واحد الله بالخير، الله بالخير ومرحبا. شاي ابويا شاي صبيت؟ اي ابويا اي. عافية ابني. انا ابيع عنها واشوف تاريخها شلون تصير. ما في غيرها. ابيعها واعرس بيها احسن لي. يا ابا امشي خلي ابيعك واعرس بيك. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شلونكم بعد روحي؟ شلونك عمي؟ شوي لي غاد عمي، خلنا على باب الله. عمي ايش عندك وسطية هي على باب لي غاد الله. عمي، لي غاد، خلنا على باب الله. رحم الله والديك. والديك. هنا وقفي. هاي. هاي. تقول السلام عليكم، منين عم انت بنيمن؟ انا جدي ابو سعد يصير هنا يمكم. ها والله. انت جاي من هولندا؟ اي. ما شاء الله ما شاء الله. انا جوني. جون اسمك؟ أي. يا مال جو. انا اسمي جوني. ها انت. اي والله. اقول لك عمو. قول عمو قول. انا دزني عم جد ابو سعد. ايه. يريد نعجة. بمناسبة رجعتي العراق. صراوات تريد هاي هاي. خذ هاي الحلوة عمي. اريد هاي يا ام عيون الصغر فديتها يما. تاخذ هذا عمي. هاي. شنو يا الزفت تاخذ وياه؟ عمو فاضي الموبايل. هو هذا شنو هو؟ هذا جالكسي جايبه من هولندا. ها اخذ وياها الزفت. بيش تفيدك؟ اوه والله الشمس حارة هنا يمكم. شنو خلينا ها تعال هنا. تفضل. بيش تفيدك؟ والله انت بيش تريدها؟ تفيدك ب 20000. 20000 شنو؟ 20000 فلوسنا غيرها لا شنو؟ انا نعية شردت. 20 دولار. 20 دولار. حجي نعيتك شردت. ابوي راحت وراح العريس. حيا الله. اهلا وسهلا، حياك الله عمي. الله يخليك، شلونك؟ والله بخير. عم انا تاجر. إيه. وعندي قاع هنا ووصفوا لي مرة هناك كلش حلوة مزيونه. طحت على العلة وداعيك ابو العلوم وبيك خير والدلل، بس اتهمت الله بينا. خدمتك انا. كفو منك. انا اعرف. كفو منك. عند بيتي ابو خلف. تفضل. اما هذا البيت انا لا اعرفك ولا تعرفني. في مال الله. هذا حده. في مال الله. ابويا جانا التاجر. تفضل تفضل. يا هذا ابوي؟ التاجر. هذا التاجر يسولفون عنه بالسلف. وهذا التاجر المشتري السلف بفلوسه؟ اي ابويا. السلام عليكم. سلام هلا حياك الله. استريح استريح. رحم الله والديك. الله بالخير. الله بالخير. بالخير، الله بالخير والعافيه. سريع سريع سريع. اريد بس اسال سؤال، ليش الغريب من يجينا يشترينا ويشتري ضمايرنا؟ مع الاسف ناس تبدلت. عم انا طبيت لك من الباب. اي شفتك من طبيت. رحم الله والدي، ذكروا لي عندك بنيه. ماكو غير ابو العلوم هذا، مبين من روحته من وأنا ناس بالحلال منا. جايك عمي، وشنو التمر بي؟ هو دسم هذا؟ اي حجي، عنده فلوس وحلال واشترى السلف كله. بنيه غالي عمي. انا موافق عمي، ايش قد تمر بي؟ مهر بنتك من هاي الساعة سيارة وبيت، وإلك سيارة وبستان. وافق وافق. هي اذا بيها بساتين وسيارات اوافق عم، انا موافق، بس اريد زواجها باسرع وقت. بخدمتك هسه اخذها عمي. نقرا الفاتحه. يا الله. قوم من رخصتك. ابشر. قواك الله، مبروك عليك. تعال ابويا صبيحه. شايف الف خير. لميت السلف يا حمزه؟ سميت ابوي. ليش الغريب من يجينا يشترينا ويشتري ضمايرنا؟ مع الاسف ناس تبدلت. ما حسيت بي ابد، ما حسيت، ما حسيت من جسمي روحي مشت من مشيت. ليش الغريب من يجينا يشترينا ويشتري ضمايرنا؟ مع الاسف ناس تبدلت. ابتلينا بصحبة كذبة وعشق فاشل، ابتلينا بطيبة جابت بس مشاكل.